هذا هو الطوست اللي غيخليك تبدل الراي ديالك في الساندويتش العادي. وهاد ال wings عندهم واعرين، غنقول لكم اش من مذاق فيهم. المطعم خرج على المألوف، واول مرة غادي نكتشف شي واحد متخصص في الطوست، ولكن واش فعلا البنه غادي تواكب الشكل؟ اكتشاف اليوم عند توستادا، واللي كاينين في العاصمة الرباط، في حي الرياض، زنقه الموز، من مورا ال siège ديال اتصالات المغرب، مقابلين مع مسجد الرياض. بلاصة نقية وزوينه بديكور شبابي، مستعملين طريقه حداثية باش تقدر تكوموندي. ما عليك غير تسكاني ال QR code وتختار من الموني شنو بغيتي تاكل. وهذه اللي كتشوفوا ماشي barre à salade، ولكن نقدروا نسميوها barre à toast. نتوما اللي كتختاروا المكونات ديال التوست، وعندهم هاد les jeux de société بحال اونو اللي تقدروا تلعبوا بين ما توجد ال commande. واهم حاجة عندي انا هي شنو غيخرج من الكوزينه، واللي بان لي ان الكوزينة نقية ومنظمة وكلشي كيتقاد قدام عينينا. ال wings خديتهم ب sauce honey mustard بمذاق الموطارد والعسل، وكيجيو مقرمليين وبنان، وثمن ستة القطعات ب 35 درهم. ومن غير التوست عندهم حتى السندويتشات بحال بوكاديو، وغير ب 15 درهم تقدر تغدى بوكاديو. الخبز ديالو واعر ودايرين حتى جوده واعرة ديال الطون. توست خديت الكابتن امريكا ال best seller ب 45، وواحد اخر انا اللي قديته. المكونات المستعملة طريه، الله يعطيهم الصحه، كاينه البنه. ونفس الشيء كينطبق على ساندويتش le fundido، كيكون فيه الشامبينيون، فلفله، النوعية ديال الفرماج المستعملة عطاتو واحد المذاق رائع. وانتم واش فايت مجربين concept بحال هذا؟